السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. لو أول مرة بتشوفيني، أنا اسمي منى أحمد وقناتي اسمها مونيتا كيتشن. هنعمل مع بعض القطايف اللي انتوا شايفينها بطريقة سهلة جدا جدا وبسيطة، وبجد قرمشة وتحفة، شكلها بيتكلم عن نفسه. هنعملها بطريقة سهلة جدا من غير لبن بودر، وكمان من غير نشا ومن غير دقيق بسبوس. أول حاجة هنعمل عجينة عبارة عن 2.5 كوباية من الدقيق، هنحط عليهم 1.5 كوباية من المية، وهنقلبهم مع بعض كويس جدا، وهنسيبها ترتاح لمدة ساعة. تمام، احنا هنضرب العجينه ونسيبها ترتاح لمده ساعه. بعد ساعه ده بيكون شكلها. هنضيف لها بقى كوبايه من الميه الدافيه، يبقى كل المقدار معايا 2.5 كوباية ميه دافيه، وهنقلب الكلام ده كويس جدا زي ما انتوا شايفين. تمام، وهنبدا نضيف الاضافات اللي هي عباره عن معلقه صغيره من الخميره الفوريه، وكمان معلقه صغيره من السكر، ونص معلقه من البيكنج باودر، وربع معلقه بيكنج صودا، وفانيليا، وذره ملح. وهنقلب الكلام ده كويس جدا جدا زي ما انتوا شايفين كده. نقلبه، وده بيبقى قوام العجينه. هنسيب العجينه برضو تريح لمده نص ساعه، وبعد نص ساعه ده بيكون شكل العجينه. هنسخن بقى طاسه على النار، وهنشوف هنعمل ايه في القطايف بتاعتنا النهارده. هنحط بقى الطاسه بتاعتنا على نار متوسطه، واول ما تسخن هنبدا ننزل بالقطايف الحجم اللي انت تحبيه. انا بالنسبه لي عامله حجم العصافيري عشان انا بحب القطايف صغيره. وهندلق بالشكل ده بالراحه، ونحط العجينه في اي حاجه تقدري تتحكمي فيها. شايفين بتبدا تعمل فقاعات، والفقاعات الكتير دي دليل على نجاح العجينه بتاعتنا. ومحضرين بقى شبكه، وكمان محضرين فوطه. وهنبدا اول ما تاخد لون حلو ذهبي من تحت، هنبدا نشيل القطايف بتاعتنا ونحطها ما بين فوطه، ونغطيها كمان برضو بالفوطه علشان خاطر ما تنشفش. تمام، القطايف بتاعتي كده تمام جدا. بعتذر طبعا، انا كان التصوير واقف وانا بشوف لونها. هنعمل مع بعض تاني، وهوريكم اللون بتاع القطايف بالشكل ده. تقدري تعملي حجم اكبر زي ما قلت لك، مفيش مشكله، واي زيادات بنشيلها عادي جدا. شايفين زي ما قلت لك الفقاعات الكتير دي كده دليل على نجاح القطايف. اول ما بتختفي خالص لون العجينه بيبدا كله لون واحد بالشكل ده اهو. شايفين لونها جميل ازاي. هبدا اشيل واكمل معايا بقيه المقدار بتاعي. طريقه سهله جدا جدا، ومقدار عمل معايا كويس جدا. برضو هعمل معاكم واحدتين كمان. تقدري برضو تستخدمي اهو الماجر كاب ده الربع كوبايه. انا طبعا مش بملاها كلها، بحط نصها وبقدر استخدمها. احركها كده بالراحه. والقطايف بتاعتي زي ما قلت لك بتبقى على نار متوسطه، مش هاديه ومش عاليه، عشان تقدر تستوي معايا كويس. وحركها بمنتهى السهوله جدا جدا. وطبعا كل ما استخدمتي طاسه كويسه، كل ما كان الشغل معاكي كويس جدا. بالنسبه للطاسه دي بجد نفعتني جدا جدا، حلوه قوي قوي في الشغل بتاع الكريب. عملت فيها كريب، ومفروض ان شاء الله انا هنزل لكم الحلقه بتاعته، وهنا كمان في القطايف. الطاسه دي انا جايباها من محلات التوحيد بجد، وكنت عملت لكم ريفيو قبل كده عنه في فيديو سابق. بجد حاجه تحفه جدا. خلصت بقى كميه القطايف بتاعتنا بالشكل ده ومتغطيه. شايفين عملت لي كميه حلوه قوي، قطايف طريه جدا جدا. هحضر الحشوات بتاعتي. شايفين بتقفل بمنتهى السهوله. وهسيب لك ان شاء الله لينك جروب ياسر الاستاذ ياسر التوحيد في التعليقات او في صندوق الوصف. عندي بقى هنا بلح اللي هو الطري، او ممكن تستخدمي بلح عجوه. عايزه اقول لك الحشوه دي ممتازه جدا. وكمان عندي شويه سوداني مجروشين مع شويه سكر وشويه جوز هند. نبدا بقى نقفل كده ونحشي القطايف بتاعتنا. وبرده العجوه بنحطها بمنتهى السهوله. بجد العجوه مع القطايف بتدي طعم تحفه جدا. جربيه فعلا ومش هتندمي. تقدري تضيفي قرفه للناس اللي بيحبوا القرفه. انا بالنسبه لي الحشوات كده حلوه جدا. هنعمل برضو نقفل شويه ساده كده من غير اي حاجه. انا عندي ولادي مش بيحبوها محشيه، فانا هعملها لهم ساده كده ما فيهاش اي حاجه، يعني بقفلها عادي بتبقى ساده. هما بياكلوها مقرمشه كده، بتبقى طعمها تحفه زي ما انتم شايفين كده. تمام، هقفل بقى بقيه القطايف بتاعتي. الكميه دي عملت لي المقدار ده عمل لي كميه حلوه قوي من القطايف. تقدري طبعا بعد ما تحشيها كلها بالطريقه دي تشيليها في كيس في الفريزر وتطلعيها وقت الاستخدام. هنبدا بقى نقليها. وطبعا الشربات بتاعنا لازم يكون تقيل وبارد. وسبق وعملنا مع بعض الشربات في حلقه قبل كده، الشربات التقيل البارد لكل الانواع من الجلاش والكنافه والقطايف وصوابع زينب وبلح الشام. هسيب لك لينك الحلقه بتاعه الشربات
علشان ما اطولش عليك الفيديو واعمل معاك الشربات، انا هسيب لك لينك الفيديو بتاع الشربات، تقدري ترجعي له وتعملي الشربات بمنتهى السهوله. وتسيبيه يبرد تماما عشان القطايف بتاعتي بتبقى سخنه والشربات بتاعي بيبقى بارد. هبدا بقى اقلبها كده زي ما انتم شايفين، تاخد لون من فوق ومن تحت دهبي حلو مقرمش. واطلعها من النار، اصفي الزيت كويس جدا من الزيت، واحطها في الشربات واقلب الكلام ده كله. حلو قوي. طبعا عماله بقلب يمين وشمال علشان ما تتحرقش معايا وفي نفس الوقت تاخد اللون الذهبي الجميل. عايزه اقول لك القطايف بجد مقرمشه وتحفه. جربيها بالطريقه دي وبالمقادير دي بجد. مش هتبطلي تعمليها ان شاء الله باذن الله. تجربوها واستنى رايكم في الكومنتات. شايفين خلاص كده بقت واخده لون جميل من فوق ومن تحت. انا هنا محضره الشربات بتاعي التقيل البارد. هبدا بقى اشيل القطايف بتاعتي بالراحه كده وانزل بيها زي ما قلت لك في الشربات بتاعي بالشكل ده. بصفيها، شايفين بتخرفش جدا ومقرمشه جدا. تمام بالشكل ده كده هصفيها وهحطها في الشربات التقيل البارد. الشربات لو خفيف او سخن القطايف بتاعتك هتبقى طريه ومش هتبقى مقرمشه. بنزل بكميه تانية من القطايف اهو زي ما انتم شايفين. انا بالنسبه لي ما عملتش الكميه كلها، انا قليت نصها وخليت نصها في الفريزر. اهو الشربات بتاعي تقيل جدا، حطيتها بقى بالشكل دوت واقلبها في الشربات واسيبها شويه. وبعد كده يفضل نطلعها على مصفى علشان تصفي اي كميه شربات، وكمان في نفس الوقت ما تطراش. وهي طبعا لو عملتوها ان شاء الله بالطريقه دي مش هتطرى معايا كل القطايف. هكمل بقى قليه القطايف ونقدمها مع بعض بعد ما نخلص. دي القطايف بتاعتي زي ما قلت لكم بجد خطيره مقرمشه جدا. شايفين بكسرها وكمان البلح جواها تحفه. دي كانت حلقتي ليكم النهارده ووصفتي ليكم النهارده القطايف المقرمشه بدون لبن بدون نشا بدون دقيق بسبوسه بطريقه المحلات والكنفاني. اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبك. لو عجبك الفيديو بقى وحسيتي انت استفدتي النهارده ما تنسيش تعملي لايك وشير للفيديو. ولو اول مره بتشوفيني ما تنسيش تشتركي في القناه وتفعلي زر الجرس عشان توصلك كل الوصفات الجديده. وانتظروني ان شاء الله في وصفات نواعم العيد ان شاء الله. نعمل كحك وبسكوت بتفور وغريبه سابليه، كل اللي انتوا بتتمنوه ان شاء الله باذن الله. واشوفكم بقى في الحلقه الجايه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.